سؤال هواي يتكرر علي من المرضى هو هل أستخدم الثلج أو الحرارة للوجع أو الإصابات؟ وهواي ناس ما يعرفون إنه الاستخدام الغلط ممكن يزيد المشكلة أو يأخر الشفاء. فشنو الوقت المناسب للاستخدام الثلج وشنو الوقت المناسب لاستخدام الحرارة؟ إذا صارت عندكم التواء بالكاحل، ضربة بالركبة أو زادت ألم إصابة قديمة، هنا الأفضل تستخدمون الثلج خصوصا بأول 24 إلى 48 ساعة بعد الإصابة، لأن الجسم بهاي الفترة ينتج التهاب وتورم، والثلج يقلل تدفق الدم على المنطقة فيساعد ينزل التورم ويخفف الألم. تقدرون تستخدمون كيس ثلج جاهز أو حتى كيس خضرة مجمدة ملفوفة بالقماش. أهم شيء لا تحطون الثلج مباشرة على الجلد حتى تتجنبون حروق الثلج، وخلي الكيس من 10 إلى 15 دقيقة كل ساعة بس مو أكثر حتى ما تؤذون الجلد. أما إذا عندكم شد أو تصلب بالعضلات مثلا شد بالرقبة أو جاع أسفل الظهر أو آلام الدورة الشهرية، هنا الدفء أو الحرارة هو الأفضل، لأن الحرارة يساعد يرخي العضلات ويحسن جريان الدم، وهذا يخفف الشد والوجع. ممكن تستخدمون قربة ماء حار أو منشفة تحرروها، والأفضل يكون دافئ ورطب مو جاف، مثلا منشفة مبللة دافية لأن الجسم يمتصه أفضل. ونفس الشيء يفضل تخلوه من 10 إلى 15 دقيقة كل مرة، وما تحطوه مباشرة على الجلد حتى تتجنبون الحروق. باختصار، إذا إصابة جديدة أو تورم استخدموا الثلج، شد عضلات أو ألم مزمنة استخدموا الحرارة، وإذا الوجع قوي مستمر وما يتحسن مع العناية بالبيت لازم تراجعون طبيبكم.